اليوم خوتي اخواتاتي الجزائريين هنفرقكم على اكتر اكلة جزائرية انا من احسن الاكلات الجزائرية انا نحبها بزاف اللي جمال يحبها. وشنو هي هذه الاكلة يا اخي يرحم باباك؟ هذا الكباب الجزائري كباب. الله يبارك على البنة. شوفوا خوتي اخواتاتي الله يبارك الله يبارك. وشنو هذه الاكلة خوتي اخواتاتي المصريين؟ هذا بطاطس يرحم تعالي يرحم باباكي. هذا بطاطس يجي عليها صوص ابيض اللي هو ايه يرحم باباكي اللي طب فيه الدجاج نحطه بطاطا مقليه عليه ونحط عليه البيض والمعدنوس. الله يبارك. الله يبارك. احنا اخوتي اخواتاتي عندنا كلمه الكباب اللي هو الكباب الجزائري، عندنا الكباب المصري بس هي لحمه. ما احنا ثاني عندنا الكباب عادي اللي هو الكباب لكن هذا الكباب. بس هل اخوتي اخواتاتي نحبي هذه المكله يرحم باباك وهذه المكله جاي شهي ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. هنجرب معاكم خوتي واخواتاتي الجزائريين. الله يبارك على الجزائريين يرحم باباك. بسم الله. شوفوا خوتي الله يبارك شحال تهبل خوتي شحال شحال تهبل. الله يبارك. احنا ما نحبوش في بزاف المرقه على بيها تحسوه ناشف شويه. الله يبارك. حنونتي حرقتها. الله يبارك. تبقى وسطها ولا هي؟ لا والله والله ما بوظتها. لا لا بجد والله والله ما تحسها محروقه ليه كده؟ امال ده ايه ده؟ هذه محروقه. هذا بيض تحت ده ايه اللي تحت؟ البصل بصل وبيض لانه الصوص الابيض حطيناه. خلاص جمال بركه من شقلال. استنى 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 بس انت كده مش حرقاها يرحم باباكي ولا باش البيض يطيب؟ يا اخي ما تحبش البيض مش طيب. البيض يطيب. طب البيض يطيب بيطف حاجات وحاجات يعني تعصبيش مالك. بتطلعوني عن شعوري. شعورك واو شعورك احسن. انت عندك شعور جمال تخلط فيا. مخلط فيا وبعدين يقول انت عصبيه تتعصبي عليه وانا ما نتعصب عليه ما والو انا مثله برك. صمتيش عليا يرحم باباكي عشان ما تخنقيش فيها هكا. بالسيف رانا بالسيف بقى عندي عرق زيري زيري. اوكي اوكي بسم الله خوتي اخواتاتي نسمي الله وندو الكباب الجزائري. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. بسم الله. بسم الله. شوفوا نموت على الكباب. اخف حاجه واحسن حاجه ناكلها في اي وقت. خلطوا فتاتي قسما بالله ما اقدر اوصف طعم المكله ديالي. قولوا لي انت يرحم بابك وتحب هذه المكله ولا لا في كومنتات وقولي لي يرحم بابك وش من مكله زيديه حبينا نجربوه الفيديو القادم. عندكم الكومنتات هي صوفي بزاف. باي نحبكم. باي باي.